الانسحاب من عضوية منظمة الدول المسلمة. السلام عليكم ورحمة الله، يا هلا ومسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم الصحفي الاستقصائي جمرة. عندنا اليوم حلقة متعبة بتكون عن الغاز، طبعا أكثر من مرة نأجل تحضيرها علشان نقدمها لكم بشكل أنيق من مطبخ جمرة. يمكن عشان طبخاتنا دائما نحب تكون على الجمر لأنها متعبة، اللي له نفس يتابعها واللي ما له نفس يشوفها ومزاجه رايق في وقت ثاني، لأننا أفضل خريطة العالم كذا تكون قدامك وأنت تشوف الحلقة. نقول بسم الله ومرحبا ألف. نحيا طال الزمن ورمزا لهوية وعروبة شعبنا. يا حسين، ليش يا أخي أغلب الناس يكرهون السعودية هذه الأيام ويهاجمون ولي العهد الأمير محمد بن سلمان في كل مرة؟ يا أخي مو معقول بعض الفلسطينيين، اللبنانيين، العراقيين، السوريين وكثير من إخواننا العرب يهاجمونا وإحنا اللي وقفنا معهم ودعمناهم في كل أزماتهم وقضاياهم. حتى الدول الأوروبية صارت تهاجم السعودية، كل هذا عشان قطر، تركيا وإيران؟ أبدا مو معقول، هم كلهم غلط وإحنا بس اللي صح. حتى إعلامنا في هذه الأزمات متأخر ودوره في كثير من الأحيان ضعيف في مواجهة آلة العدو الإعلامية. اسمحوا لي أنا أشوف هذه الأسئلة منطقية جدا، حتى ربطها بعنوان هذه الحلقة منطقي جدا، لكن لازم تكون لها إجابات منطقية. إلا السؤال الأخير لأن الإعلام بصراحة ما قدرت أوصل لإجابة منطقية له، سامحوني. ما علينا، نبدأ صحافتنا الاستقصائية. انقلاب حمد على والده في 27 يونيو 1995 نقطة مهمة تستحق البداية من كواليسها، فكواليسها بدأت من عام 1991. أبرم خلالها حمد اتفاق مع الإيرانيين وأقر لهم بمنافع ومكاسب من حقل غاز الشمال، أكبر حقل غاز في العالم، يقع جزء منه في البر القطري والجزء الأكبر في الخليج العربي الذي يمتد إلى داخل المياه الإقليمية لإيران وبنسبة أقل من ربع الحقل. إلا أن ذلك الاتفاق جعل من إيران شريكة في عائدات هذا الغاز بنسبة 50%، وأيضا مهد لاستيراد مياه من إيران بواسطة أنبوب تبلغ تكلفة إنجازه نحو 15 مليار دولار. طيب أمريكا والغرب بيزعلوا على قطر، كيف يروح لإيران العدوة؟ فكر حمد وقال أكسب صف أمريكا برضا إسرائيل، وتعهد لهم بتوفير الغاز بكميات وافرة وأسعار معقولة، وهذا ما تم بعد اتفاق بين الفلسطينيين والإسرائيليين. فتحت حكومة الدوحة مكتب التبادل التجاري مع الكيان الإسرائيلي المحتل، والذي أصرت حكومة الدوحة على تسميته بمكتب تبادل تجاري، وهو في الحقيقة سفارة إسرائيلية في قلب الدوحة. طلبت حكومة قطر في عهد حمد بن خليفة من الحكومة السعودية السماح لها بمد خط غاز إلى إسرائيل عبر أراضي المملكة العربية السعودية، وباستخدام جزء من خط التاب لاين الذي أنشأته السعودية والذي كان ينقل البترول إلى اللبناني، ووقف العمل به مع الاجتياح الإسرائيلي للجولان ومن ثم لبنان في الثمانينات، على أن يتم تحويله إلى ميناء أسدود أو شدود المحتل. من دون أي تردد رفضت السعودية هذا الاقتراح الذي يخدم الكيان الصهيوني ولا يحرز أي تقدم بالسلام مع إسرائيل. أنشأت قطر بعدها آلة إعلامية قناة الجزيرة، واستقطبت طاقمها من كل الجنسيات العربية، وكانت توجه بسهامها على السعودية والدول التي تختلف مع سياسة قطر المندفعة، وتقول أنها تمثل الرأي والرأي الآخر، إلا أنه في المقابل تخفي أي خبر أو أي مشكلة تحدث في قطر. طيب إيش نسوي؟ السعودية هذه ترفع الضغط، خلونا نشتغل عليها بهدوء ونقول إنها تدعم الإرهاب ونورطها بأحداث 11 من سبتمبر ونشوه صورتها أمام العالم ونقول إنها لا تمثل الإسلام المعتدل، ونشغلها داخليا وبأطرافها، وعندنا خطة تنطبق على نار هادئة، ونبرم اتفاقيات مع حكومة تركيا الجديدة لتتسيد المشهد الإسلامي ونساعدها في مشروع الشرق الأوسط الكبير. يلا يا قطر، استخدم أموالك ودعمي فكر الإخوان المسلمين في الدول العربية، واقنع الشعوب بديمقراطية الإخوان المسلمين اللي ذكرها اليهودي الأمريكي نوح فليدمان. وش قال؟ قال يمكننا إيهام الشعوب المسلمة والعربية بأنهم أحرار عبر إيجاد وصناعة نوع من الخلافة الإسلامية الشكلية يكون ولاءها للغرب بشكل سري. الحين قدامنا وقت ومهام
طبعا تأخذ وقت مع الدول العربية، لكن عندنا أزمة الدب الروسي لازم نتخلص منه ومن هيمنته في روسيا الاتحادية، هي المصدر الأول للغاز إلى أوروبا. هناك رغبة جارفة عند دول حلف الناتو في إضعاف روسيا الاتحادية بحرمانها من أكبر مصدر دخل وتلبية طبعا لرغبة دول أوروبا وأمريكا في الاستفادة من غاز بحر قزوين، بالاتفاق مع إيران وتركيا لمد خطوط أنابيب إلى أوروبا والاستغناء عن الغاز الروسي. ففي منتصف الشهر السابع من عام 2009 أبرمت اتفاقية في العاصمة التركية أنقرة تمهد الطريق أمام إقامة مشروع خط أنابيب غاز ضخم لنقل الغاز من آسيا عبر الأراضي التركية في اتجاه دول الاتحاد الأوروبي. وشارك في التوقيع على هذه الاتفاقية إضافة إلى تركيا وأذربيجان 4 دول أعضاء في الاتحاد الأوروبي: بلغاريا، رومانيا، المجر، النمسا، بحضور ألمانيا التي تشارك في تنفيذ المشروع، وبحضور رئيس المفوضية الأوروبية، وكذلك حضور المبعوث الخاص من قبل رئيس الولايات المتحدة باراك أوباما لشؤون الطاقة في أوراسيا، الذين شاركوا في فعاليات التوقيع على الاتفاقية، مؤكدين بعبارات لا تقبل الشك تبني حلف الأطلسي ودعمه السياسي والاستراتيجي لمشروع نابوكو. طبعا سمي بنابوكو تيمنا باسم مقطوعة موسيقية كلاسيكية أوروبية أوبرا حول التحرر من العبودية من تأليف المؤلف الإيطالي جوسيبي فيردي في القرن ال19، وتستند أوبرا نابوكو إلى قصة وردت في التوراة وتناولت المآسي التي مر بها اليهود عبر التاريخ، خصوصا ما مر به اليهود من اضطهاد ونفي على يد الملك نبوخذ نصر. إلا أن المصدر الأول للغاز في العالم قطع الطريق عليهم في عدة محاور ليس هنا محل الإسهاب فيها، واللي ينتهي معها الأحلام الأوروبية بمرور غاز بحر قزوين دون الاتفاق مع الدب الروسي. طيب إيش الحل؟ أغلب الدول العربية من شرقها إلى غربها سقطت في وحل ما يسمى بالربيع العربي. إيران وضعت مخالبها بقوة في مفاصل الشرق الأوسط، سواء في العراق أو لبنان أو حتى اليمن، ومصر تديرها قطر بأذرع جماعة الإخوان المسلمين، وتركيا بدأت على أرض الواقع بتنفيذ مشروعها الذي يعتمد على أيديولوجية تاريخية عثمانية. طيب السعودية هذه شغلتنا لا انهارت ولا تأثرت ولا رضخت للربيع العربي. خلونا نشوف لسوريا أولا، لازم نضغط عليها ونبدأ في مشروع أسهل وأفضل بدل هذه اللفة الطويلة: خط أنابيب تركي قطري. هذا الخط كان مسار بديل لتجنب الرفض الروسي لخط نابوكو الذي كان يتمتع أيضا بالدعم الأمريكي من أوباما في مد الأنبوب عبر السعودية، الأردن، سوريا، تركيا لتزويد تركيا وأوروبا بالغاز. إلا أن هذا الخط كان يصطدم بالرفض المسبق من الجانب السعودي والسوري، فكان حتما إشغال وأضعاف الدولتين لتقبلان بالأمر الواقع، وهذا ما تريده دول الناتو وإسرائيل، لينتبه بعد ذلك الجانب السعودي والروسي وتقطع روسيا الطريق بالنزول الشهير في قاعدة حميم وخوض ساحة المعركة في سوريا لضمان بقاء اللاعب الروسي في سوريا ورفض تمرير الغاز بهذا الشكل لما فيه من تهديد المصالح الاقتصادية والسياسية. وبعد اشتعال الأرض السورية كان الدور على مراهنة الغرب وإيران في إشعال الساحة السعودية بالمد الصفوي، الحوثي جنوبا والحركات الشيعية التابعة لإيران داخليا والحشد الشعبي شمال شرق. طبعا أكيد هناك من يسأل أن السعودية دعمت المعارضة في وقت سابق، لماذا؟ لأن بشار رضخ للنفوذ الإيراني في سوريا وحذرت السعودية مرارا من تسليم سوريا لإيران، وذكرت له في عام 2010: نريد سوريا عربية لا فارسية، وهذا بشهادة بشار نفسه الذي قال أن خلافنا مع السعودية كان سببه إيران لا أسباب أخرى. وهنا لابد أن نشير أن سوريا والعراق وقعت مع إيران وبدعم قطري على مد خط أنابيب سمي بخط الصداقة بطول 1500 كيلومتر من إيران إلى سوريا مرورا بالعراق لنقل الغاز الإيراني إلى أوروبا عبر البحر المتوسط من مدينة حمص نحو لبنان. ولا ننسى أن تركيا لديها مشروع أيضا في البحر المتوسط، المنطقة رقم 10 غرب جزيرة قبرص، ومصر تقف بقوة أمامه. هذا كله سواء الدور الإيراني أو القطري أو التركي، المراد منه هو إشغال الجانب السعودي في معركة البقاء والنفوذ للقبول في تسوية سياسية يمر بموجبها خط غاز. إلا أن صلابة الحكومة السعودية وتنبهها مبكرا للموقف الغربي الإيراني القطري التركي حال دون انتقال النزاع اليمني للداخل السعودي، والذي كانوا يعولون عليه كثيرا لتنفيذ خططهم ومشاريعهم.
لذا من وجهة نظري أرى أن هذا الهجوم على السعودية وأيضا ولي العهد الأمير محمد بن سلمان طبيعي جدا. حاول تقييد السعودية بالرضوخ للاتفاق النووي الإيراني فواجهته، والآن إيران عليها حظر وعقوبات اقتصادية، وأفشلت مشروع خط الأنابيب القطري التركي، وقلمت مخالب إيران وتركيا وقطر في اليمن والقرن الأفريقي والبحر الأحمر، وأرغمت الدول على وضع جماعة حزب الله كمنظمة إرهابية. طيب أنتم متخيلين أنهم قالوا حتى الاحتباس الحراري وتغيير المناخ كان بسبب السعودية؟ ليش؟ لأن السعودية أكبر مصدر نفط في العالم، وأن الاحتباس الحراري هو بسبب النفط. طبعا انسحبت أمريكا من الاتفاق التاريخي لتغيير المناخ والذي كان في باريس 2015. المضحك أن الأمريكي اللي كان مسؤول عن هذا الملف في عهد أوباما هو نيك رحال، تطرقت لسابقا، شقيقته تعمل في السفارة القطرية وتترجم مقالات للشلة المعارضين اللي كانوا وبعضهم ما زال في واشنطن دي سي. السعودية كانت مستعدة لمواجهة أي مؤامرة. أعلن محمد بن سلمان أن السعودية أطلقت أكبر مشروع للطاقة الشمسية في العام 2018. طيب الطاقة الشمسية والسعودية عندها الحل، الغاز، كيف تواجه السعودية؟ فقد قررت دولة قطر الانسحاب من عضوية منظمة الدول المصدرة للبترول أوبك اعتباراً من الأول من يناير 2019. انسحبت قطر من منظمة أوبك لتصدير البترول بشكل مفاجئ بنهاية 2018، وكانت قطر تصدر ما نسبته 700 ألف برميل يومي حسب إحصائية 2016، وحتى خروجها من المنظمة في 1/1/2019، ثم أصبحت تصدر خارج المنظمة ما مجموعة 5 ملايين برميل يومي في محاولة للإضرار بقيمة البرميل الواحد والإضرار بالاقتصاد السعودي. ليش؟ لأن علمت أن السعودية ستبدأ في تصدير الغاز من المنطقة الشرقية ومن وعد الشمال في الحدود الشمالية، وستكون من أكبر الدول مصدرة للغاز في العالم بالتعاون مع روسيا قبل العام 2030. شركة أرامكو السعودية رائدة في هذا المجال، وتصل احتياطاتنا القابلة للاستخراج من الغاز الطبيعي إلى 300 تريليون قدم مكعب. وأحب أن أشير إلى أننا من أكثر الدول نشاطاً في استكشاف الزيت والغاز الصخري ومعرفة مكامنه وكمياته، وندرك الآن أن لدينا كميات ضخمة منه وفي أماكن متعددة. أخيراً لابد أن نعي أن هذه الهجمات الإعلامية القوية والشرسة على السعودية والصراخ سواء بالتلميح أو التصريح مباشرة على الأمير محمد بن سلمان هو بسبب أن السعودية لم ترضخ لأي نفوذ يمس أمنها القومي، وتواجه بكل عقلانية وذكاء وهدوء. وبما أنني أبث هذه الحلقة بالقرب من مبنى الأمم المتحدة، سأختم بمعلومات عن المقررة المتعاونة والتي لا تحمل أي صفة رسمية في الأمم المتحدة، بعدما طالبت بمحاسبة السعودية دوليا ووضع عقوبات على ولي العهد بسبب مقتل جمال خاشقجي، رغم التوضيح السعودي الكامل من قبل الوزير عادل جبير، والذي قال أن المحاكمات الجارية في قضية مقتل المواطن جمال خاشقجي يحضرها ممثلون لسفارات الدول الخمس دائمة العضوية في مجلس الأمن، بالإضافة إلى تركيا ومنظمات حقوقية سعودية. وأيضا قال بأن قيادة المملكة وجهت بإجراء التحقيقات اللازمة التي أدت إلى إيقاف عدد من الأشخاص المتهمين بالقضية، والتحقيقات مستمرة والمحاكمات جارية، مؤكدا أن الجهات القضائية في المملكة هي الوحيدة المختصة بنظر هذه القضية وتمارس اختصاصياتها باستقلالية تامة، معلنا رفض السعودية لأي محاولة للمساس بقيادة المملكة أو إخراج القضية عن مسار العدالة في المملكة أو التأثير عليه بأي شكل كان. طيب من هي أغنيس كالامارد؟ أغنيس كالامارد لها علاقة متينة بحفيد مؤسس جماعة الأخوان المسلمين طارق رمضان، أستاذ الدراسات الإسلامية بجامعة أكسفورد، والذي أدين بتهمة اغتصاب امرأتين فرنسيتين هندا وكريستين، وحصل على إفراج مشروط العام الماضي. كانت كالامارد تترافع عنه عن طريق فرع مكتب المحاماة القطري المعروف أسامة العبد الغني. أغنيس كالامارد تعمل أيضا مع ممثل الأمم المتحدة لتحالف الحضارات القطري ناصر النصر كمستشارة، مع العلم أن هذه المنظمة أسسها أردوغان عام 2005 وتدعمها الشيخة موزة المسند، والتي تعتبر سفيرة لهذه المنظمة بمبلغ $1,000,000 سنوي،
و1,500,000 نفقات لمكتب ممثل المنظمة. وفي عام 2006 حضرت كلامارد القمة العربية المنعقدة في الخرطوم مع وفد أردوغان الذي ألقى محاضرة في قاعة الصداقة عن تحالف الحضارات. وفي عام 2011 نظمت أغنيس كلامارد منتدى إعلامي تحالف الحضارات بميدان التحرير بمصر، وكان من بين المدعوين المتحدثين جو كلاين، ديفيد أغناديوس، حافظ الميرازي، وجمال خاشقجي. أخيرا تعمل كلامارد أيضا كمستشارة لمركز الدوحة لحرية الإعلام، والذي يرأسه عبد الجليل العلمي، المستشار الإعلامي للشيخ موزة، ومشرفة على منتدى الشباب العربي الأوروبي لتحالف الحضارات، والذي استضافته قطر مؤخرا في نوفمبر من العام الماضي. إذا نجحنا في ال5 سنوات القادمة سوف تلتحق فينا دول أكثر، وسوف تكون النهضة القادمة في العالم في 30 سنة القادمة في الشرق الأوسط إن شاء الله. هذه حرب السعوديين، هذه حربي اللي أخوضها شخصيا، ولا أريد أن أفارق الحياة إلا وأرى الشرق الأوسط في مقدمة مصاف في العالم، وأعتقد أن هذا الهدف سوف يتحقق 100%. الله يعطيك طول العمر يا سيدي. لدى السعوديين همة، لدينا جبل دائما نضرب فيه المثل اسمه جبل طويق. لدى السعوديين همة مثل هذا الجبل، همة السعوديين لن تنكسر إذا نهد هذا الجبل وتساوى بالأرض. أخيرا ما أتمنى الحلقة تكون مملة، كانت طويلة بس إن شاء الله ما تكون مملة، ولكن حاولنا إيضاح بعض الحقائق للمشاهد في السعودية وخارجها، وكذلك المشاهد العربي. للأسف قناة الجزيرة وكويكباتها حاولت بث الكراهية وتأليب الرأي العام على السعودية رغم مواقف السعودية الثابتة والواضحة. جمرتنا كعادتها ستبقى مشتعلة وستزداد اشتعالا بمتابعتكم ودعمكم. نلتقي على خير، في أمان الله.